السلام عليكم، مرحبا بكم مجددا في تتمة سيري دي زوند ميكانيك بروغريسيف. واليوم غنشوفو ليكزارسيس 5 اللي هو مقتطف من الامتحان الوطني البكالوريا 2011 الدورة الاستدراكية مسلك العلوم الفيزيائية. وما تردوش اللي عندكم اي سؤال او اللي عندكم اي ارتباك خليوه لي في لي كومونتير. L'échographie utilisant les ondes ultrasonores est une méthode de détermination des épaisseurs des nappes souterraines. l'échographie اللي كنستعملو فيها الموجات فوق الصوتية هي واحد الطريقة اللي كنحددو بها السمك ديال الطبقات الجوفية. Cet exercice vise à déterminer la célérité de propagation des ondes ultrasonores dans l'air ainsi que l'épaisseur d'une nappe souterraine de pétrole. أي هاد الهدف من هاد الإكزارسيس هو تحديد السرعة ديال انتشار واحد الموجة فوق صوتية في الهواء، كذلك تحديد سمك الطبقة الجوفية للنفط. اذا كتكون هاد ليكزارسيس من جوج الفقرات، الفقره الاولى اللي غنحددوا فيها لا سيليريتي والفقره الثانيه اللي غنحددوا فيها ليبيسور. واضح؟ نبداو بلا بارتي الاولى، وكنقول لكم دائما ان لا بلوبار دي بياج تيكونوا في النص، يعني ضروري من فهم النص. On place sur un bon rectiligne un émetteur E d'onde ultrasonore et deux récepteurs R1 et R2 distants de D égale 0,5 mètres. هذا هو l'émetteur، هذا هو الريسبتور، اي المستقبلات، المسافة بيناتهم هي 0,5 متر. On visualise sur l'écran d'un oscilloscope aux entrées Y1 et Y2 les signaux reçus par les deux récepteurs. بحيث ان هاد لوسيلوغرام فيه واحد جوج المدخلين، مدخل Y1 اللي كنربطوه مع R1 و Y2 اللي كنربطوه مع R2. واضح؟ باش تعرفوا شنو كنقصدوا بهاد Y1 و Y2 اللي عندنا هنا، وكنحصلوا على هاد لوسيلوغرام اللي عندنا هنا. A représente le début du signal reçu par R1. هاد النقطة A هي بداية إشارة اللي استقبلها المستقبل R1 et B2 le début de celui reçu par R2. و B2 هي البداية الإشارة اللي استقبلها R2. واضحة؟ Déterminer à partir de l'oscillogramme de la figure 2 le retard horaire taux entre les deux signaux reçus par les deux récepteurs R1 et R2. طلبوا منا أننا نحددوا le retard horaire أو le retard temporel اللي هو اللي حنا كنعرفوه هو بشحال تأخرت ليا الموجة باش توصل ليا من نقطة إلى نقطة أخرى. هما طالبين الغوطار أوغير اللي ما بين R1 و R2. حنا كنعرفوا أن النقطة A هي بداية إشارة اللي استقبلها المستقبل R1 و B النقطة B هي بداية الإشارة اللي استقبلها المستقبل R2. ألوغ الغوطار هو من A حتى ل B هو طو. إذن حنا كنعرفوا أن عطاونا واحد المعلومة أن من هنا لهنا كتمثل لي 0.2 ميلي سكوند، يعني نعرفوا شحال عندي من وحدة من هذه. واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة ونص. ألوغ 7.5 غنضربوها في 0.2 ميلي سكوند وغنلقاو النتيجة اللي هي 1.5 ميلي سكوند. نمرو السؤال الثاني، calculer la vitesse de propagation des ondes ultrasonores dans l'air. حنا كنعرفوا لا فيتيس شنو هي؟ لا فيتيس هي المسافة على الزمن، أي المسافة اللي قطعت هذاك الموجة على الزمن اللي قطعته فيه. حنا عندنا المسافة ما بين الR1 والR2 هي دي، وعندنا كذلك الزمن اللي هو طو اللي كيمثل لي الزمن ما بين اللي قطعته الموجة في المسافة دي اللي هي ما بين A و B. دونك فيتاس ديالها غتكون دي سور طو، دي هي 0.5 و طو هي 1.5 اللي حسبناها، ولكن اللي بالميلي سكوند باش نحولوها لسكوند غنضربوها في 10 على بيسونس موان 3 والنتيجة هي هذه.
Question 3. Écrire l'expression de l'élongation YB du point B à l'instant T en fonction de l'élongation du point A. شفنا l'élongation شحال من مرة ولكن ضروري نذكركم بها باش هكا تفهموا أكثر. هذا هو لا سورس، هذه الموجة منين كانت في لا سورس ملي وصلت للنقطة ام، ها الموجة كي كانت ليلونغاسيون هي هاد المسافة، هذه هي هاد المسافة ديال هاد التشوه هذا. إلا كانت ام عند اللحظة تي، فراه منين كانت في لا سورس شنو هي اللحظة ديالها؟ اللحظة ديالها هي هاد تي هادي، نقصو منها هاد المدة اللي عندي ما بين ام و اس اللي هي طو، اللي هي هادي، وليلونغاسيون كنرمزوا ليها ب Y. الوغ بمعنى Y ديال بي يعني ليلونغاسيون ديال بي في اين لحظة، بمعنى Y ليلونغاسيون ديال بوين ام في اللحظة تي راه هي نفس ليلونغاسيون ديال لا سورس، نفس ليلونغاسيون ديال لا سورس ولكن في اين لحظة تي موان طو. واضحة؟ نطبقوا هادشي بالنسبة للاكزرسيس ديالنا. هذا هو الشكل عندنا قالوا لنا ان بي في اللحظه تي. الوغ هنا عندي ليلونغاسيون ديال بي في اللحظه تي، وهما طلبوا لنا اون فونكسيون بليلونغاسيون ديال ا، واللحظه ديال ا شنو هي؟ تي موان طو، لان ما بين ا و بي طو، اذا تي موان طو. اوتوماتيكمون غتكون عندي ليلونغاسيون ديال بي اللي هي y بي في اين لحظه في تي، ها هي كتساوي ديال ليلونغاسيون ديال y في اين لحظه تي موان طو. نمروا الآن البارتي الثانية اللي هي détermination de l'épaisseur d'une nappe souterraine de pétrole. Pour déterminer l'épaisseur L d'une nappe souterraine de pétrole, un ingénieur utilise la sonde d'un appareil d'échographie. يعني كنستعملوا la sonde باش نحددوا السمك ديال هاد الطبقة هادي. La sonde envoie perpendiculairement à la surface libre de la couche de pétrole à l'instant T0 égale à 0 un signal ultrasonore de très courte durée. هاد لا sonde كتبعت ليا واحد السينيال على هاد لا surface هذا. Une partie du signal se réfléchit sur cette surface. واحد لا partie كتنعكس على هاد لا surface هادي، هي هاد السهم هذا اللي عندنا طالع هنا. Tandis que l'autre partie continue la propagation dans la couche de pétrole pour se réfléchir une deuxième fois sur son fond. قلنا واحد الجزء كينعكس ليا والجزء اللي بقى كيمشي لي كيكمل لا بروباغاسيون ديالو، ملي كيوصل لو فون كينعكس. داكشي علاش عندنا حتى هنا كذلك سهم راجع. Et revenir vers la sonde, la sonde, pour être transformé à nouveau à un signal de très courte durée aussi. À l'instant T1, la sonde révèle l'arrêt P1, correspond à l'onde réfléchie sur la surface libre de la couche de pétrole. يعني في اللحظة T1 la sonde كتعطينا واحد l'arrêt P1 اللي كيمثل ليا l'onde اللي انعكست ليا على السيرفاس ليبر. حنا قلنا ان داك السينيال كيجي وكيتريفليشي وكيرجع لا صوند، داك اللحظه اللي راجع ليها هي تي 1 والبيك ديالها هي البي 1 واللحظه ديالها هي تي 1. À l'instant T2, elle révèle l'arrêt P2 correspond à l'onde réfléchie sur le fond de la couche de pétrole. يعني دابا الغي P2 الغي P2 اللي عندنا هو اللي غادي الغي اللي كيمثل ليا الانعكاس على هذا السطح هذا، حيت قلنا واحد الجزء مشى جزء انعكس، هذاك اللي انعكس هو 1 واللي كمل طريقه غينعكس في لو فون وغيرجع للصوند فين في اللحظه تي 2 اللي كاين ليا الغي ديالها هو البي 2. كنظن انه واضح. Déterminer l'épaisseur L de la couche de pétrole, sachant que la célérité de propagation des ondes ultrasonores dans le pétrole brut est V égale 1,3 km par seconde. يعني طلبوا لينا نحددوا l'épaisseur L.
هما طلبوا منا نحددوا هاد ليبيسور هذا ديال هاد لا ناب هادي اولا هاد الطبقه ديال البترول، وعطاونا لا فيتيس ديال لي زوند ultrasonore دون لو بترول عطاوها لينا. واضح. المعلومه اللي عطاونا كذلك في ان اللحظه تي 1 هي اللحظه اللي رجع فيها السينيال كي كوريسبون لا سيرفاس ليبر، واللحظه تي 2 هي اللحظه اللي رجع فيها السينيال لا سوند اللي كتمثل ليا لو فون. يعني اوتوماتيكمون المده الزمنيه اللي ما بيناتهم كتمثل ليا المده ديال هاد السينيال باش مشى ورجع، اي قطع المسافه جوج ال الاولى و ال الثانيه. اذا من العلاقه ديال الفيتاس اللي كتساوي هي المسافه على الزمن نقدروا نخرجوا ال الفيتاس هي المسافه على الزمن، بحيث ان دي هي جوج ال كيف ما قلنا، حيتاش هذاك السينيال اللي اخترق ليا لاكوش راه رجع مشى بال ورجع بال، اذا جوج ال دي هي جوج ال، والمسافه دلتا تي هي هادي ناقص هادي ناقص هادي، دونك في تساوي جوج ال على تي 2 موان تي 1. الا بغينا نخرجوا ال من هاد العلاقه هذا الا نحيدوه منا باش نخليو ال بوحديتها باش تمشي هادي من هنا لهنا، هي مقسومه تولي ضرب، يعني في مضروبه في هاد الشيء بقى لي كتساوي لي جوج ال، اذا جوج كتساوي الفيتاس مضروبه في دلتا تي. هنا عندي جوج ضرب، الا رجعناها للجهه الاخرى كتولي قسمه، اذا ال كتساوي في فوا تي 2 موان تي 1 على جوج. تنديرو التطبيق العددي ديالنا، الفيتاس هي 1.3 كيف ما عطاوها لنا كيلومتر، بنضربوها في 10 أس 3 باش نردوها للمتر. تي 2 هي 2.2 بالسكوند، يعني ما نحولوش، و تي 1 هي الان مقسومة على جوج، النتيجة هي 780 متر. بهذا تيكون سهل ليكزارسيس، واي حاجه ما فهمتوهاش نذكركم باي حاجه ما فهمتوهاش خليوها لي في التعليق نشرحها لكم مزيان ان شاء الله. كنصيحه دربوا على هاد الانواع ديال لي زيكزارسيس باش في النهايه ديال السنه ان شاء الله ما تلقاوش مشكل كبير، ديجا غتكونوا بريباريتو شحال من حاجه، والبريباراسيون كتبدا من الاول ديال السنه. نتلاقاو في اكزارسيس جديد.